الو. ايوه. إنا 10 مليون قلدك الله. منين اسلفك 10 مليون؟ ما بش في طرفي 10,000. اخي انا افدال قلة الحياء هذه. هو شوف ما معك الا حل واحد، تورع لا ما ابيع الكلية. يلا. والله اشتي 10 مليون وانا ما بش معي 1000 في طرفي. وهذا منو؟ وهذا الدبور الثاني محمد. انا مش ناقص والله ما انا ناقص. الو يا سامر، كيف انت؟ انا غلقت يي. ولو مش عذر. ايش اللي مش عذر؟ ما تشتي يا محمد؟ اشتي 10 مليون سلف. ما هو؟ 10 مليون سلف. ما تشتي يا محمد مالك؟ لا تصدقش، انا اشتيك في موضوع ضروري مهم جدا. وين انت؟ انا في بداية الحارة، وين انت؟ خلاص خليك عندك وانا في نهاية الحارة. موضوع ضروري ومن محمد؟ والله ما انا داري كيف الوضع تهكر. من محمد وفايد لي. والله ان الموضوع شكله ما يطمن وفي محمد. ها بالله رحلي بس قسما بالله. السلام عليكم. كيف انت؟ محمد؟ لا، معك المصيبة. بنفسه شخصيا. ما هو يا محمد ما تشتي؟ ما هو انت؟ مالك؟ فاجأتني يعني. ولا لا تبرر ولا تتعذر. معك المصيبة شخصيا ومعك هي في نفس شوف شوف، قلت لي مصيبة. أيوة. وانت بتقول لي ان به فايدة لي، اين الفايدة؟ هي مصيبة لي وفايدة لك. ما هي المصيبة؟ المصيبة ان ابي طردني من البيت بس صفر بس. ايه علامة. ايوه. ها؟ هيبتك هيبتك. ايوه. الفايدة ما هي؟ المصيبة ما هي؟ المصيبة ان ابي طردني من البيت. يا سلام، والفايدة؟ والفايدة في الصلاة على رسول الله وعلى آله. اللهم صل وسلم على آله. والفايدة ان انا عاد اجي عندك. سارت. شفت؟ والله ما منك خير. ليه؟ قلت لي عتجي عندي، أين الفايدة؟ كيف أين الفايدة؟ لو ما أجي عندك. طيب لحظة، ليش طردك أبوك أول؟ يا أخي أبي بيحاربني، أنت داري بهذا الموضوع. على إيش يحاربك أصلا وأنت فاشل؟ علشان هذا الموضوع، لأن أنا فاشل وأعداء الفشل خيرات. يا محمد نفس كل مرة ونفس الغلط وفي الأخير ما يقطعش فيه. يا أخي إيش أفعل؟ إيش أفعل؟ قل لي إيش أفعل؟ أنا قد تعبت وأنا بين أدور لي عمل، من كثر ما بين أدور لي عمل ما عاد أناش فاضي أشتغل. بتدور عمل من أي حين وأنت غير تخازن وسمرة تواصل؟ تصدق؟ تصدق إن قد لي شهر ما عاد بين أطعمش، بين أحس إن أنا مخزن بقات أيتام. من هو أيمن هذا؟ من؟ يا أستاذ محمد حرام إن الحرارة حق القات لا هاني. هو أستاذ محمد محمدي. حبيبي. ها. يا محمد، ها. اتغير. لو مش علشانك أنت، يعني لو مش علشانك أنت، علشان أهلك وعلشان نفسك وعلشان مستقبلك. الله، كلامك مؤثر. كلامك حلو، لكن مش مقتنع منك أنت الصدق. تغير أنت الأول. هذه أنت براحتك، تشتي تتغير تغيرت، ماشي براحتك. أنا أشتي أتغير، أشتي أتغير، بس كل ما نويت إننا أتغير يفعلوا عروض أقوى في الفشل. وأنت مرتاح، عاجب لك الوضع، صح؟ أكيد. الصدق أنا بيعجبني الفشل. أنا أشتي أتغير هكذا فجأة، تتشقلب حياتي سريع. أمد سريع. أيوة سريع، مش أترك مجال للفشل يجي يدي لي عروض وأنا على طول الطرح. شقلب حياتك. أيوة. تتشقلب حياتك. سريع. عندي. ها؟ عندي. أيوة هو عندك. عندك. عندي. أنت تشتي تتغير وترجع إنسان ناجح، صح؟ أيوة. خلاص عندي. أيوة أنا اشتي أوقع. شوف. ها. معي واحد اسمه الدكتور سمير، معي جهاز يحولك للذي تشتي. كيف يحولني لأيش يشتي؟ يحولك للشخصية الذي تشتي. أي شخصية؟ أي شخصية. خلاص يحولني أوقع جدي. ليش؟ علشان اطرد ابي وانتقم منه وارجع افشل براحتي في البيت. شوف، جالس بتفكر في الفشل، ما عتنجحش هكذا. انت تشتي تتغير ولا انا خليني ارح لي بس؟ خلاص انا عاد اتغير، خلاص انا ناوي اتغير، بس على ما قلت لك انا اشتي اتغير سريع، الشقلب سريع. خلاص بعدي، هيا لعند الدكتور. توكل. من هانا. ما مش من هانا. ليش؟ جي من هانا. اطعم والذ واحسن. 7 1، انت احسن واحد. يا صاحب المكتب. سبا فون، أصالة وتواصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الدكتور سمير. دكتور يعني لا حول ولا، ايش المكتب هذا؟ يعني هذا فيه استهتار واستهزاء بالدكاترة. ممكن يا بطل يا سبا فون، ممكن تقرب لنا، ها؟ ربي يكتب اجرك ان شاء الله. حبيبي، يا سلام، اقرب شوية، حاسب لكم ساعة ديالنا. رجع، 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 رجع حبيبي، رجع، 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 رجع هكذا شوية. قدم، قدم. بتدخن؟ كيف عشان وانت بتدخن؟ مبلغ وضب ورجع، يعني ايش، يلا. يلا، اقرب، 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 اقرب. بس عندك. اللابتوب فوق. يا سلام، قرب الكرسي، الكرسي هذا عاد تبع المكتب. اين اللابتوب حقي يا استاذ نادر؟ اللابتوب حق الدكتور نادر. طيب. طبعا، المعذرة منكم، أول مرة أوقع دكتور، ففارح جدا في هذه المهنة، وإن شاء الله، إن شاء الله عقبالكم إن أنتم تكونوا دكاترة. رجي يا ولد، أنا بنتكلم. شكرا حبيبي، شكرا. يا سلام، واحد يمسك لي الميك اب. خلاص بس، خلاص فتحنا المسمة الآن، ما شاء الله. يا سلام، فين الأمراض؟ لحظة. يا سلام، إن شاء الله تطلع. حياك الله. قلت ايش اسمك انت يا طيب؟ علي، علي وهيب. طبعا هولا خبرة، ما هوش اسم، يعني ضروري ترتب يكون اسم، يعني شوف الدكتور سمير كيف، بأمانة يعني لا تجاملش، المصور علي والدكتور سمير، بس إن شاء الله تكون بخير إن شاء الله، إن شاء الله، وإن شاء الله نبدأ. ايش واصل؟ ايش بتفعل يا طيب؟ هذه عيادة ما فيش احترام. ها؟ بس أتأكد بس من العمل. الدكتور سمير متخصص في تحقيق الأحلام وعمليات البواسير والقلب المفتوح واصل المجروح. يا سلام. طبعا العيادة حقي مفتوح لكم 24 ساعة، ساع البوفيه. أي واحد عنده مشاكل يسير القسم. أنا ما أسترش أفعل لكم حاجة. أنا مختص. هو ايوه يا هذا العيادة مالك. قل والله، قل والله، قل والله ما هو تاجر أعضاء. من فيني أعضاء وانت على ما تبيعوهن؟ مالك؟ مش علشاني أنا، علشانك أنت لا يوقع بك شيء. والله ما يقع بي شيء. هيا تفضل. السلام عليكم يا دكتور. وعليكم السلام ورحمة الملك العلام. أهلا وسهلا. يا حيا، يا حيا. حياك. حياك الله يا سامر. حياك يا دكتور. يا مرحبا. الله يحييك. حياكم الله. تفضلوا، ممكن تجيبوا لنا كرسي للضيوف؟ ما فيش داعي للكرسي. السلام عليكم. ها، وهذا منو؟ هذا الذي كلمتك. الذي عتقطع الحين. ماشي، هذا الذي كلمتك أول. ها. أيوه. أنت محمد. يا مرحبا. يا حيا، يا حيا. ما يسلموش يا حمودي؟ إلا يسلموا. تفضلوا. يسلموا نفسهم لأيدي أمينة. من أمينة؟ أمينة قد سافرت. سافرت. تفضلوا، تفضلوا، تفضلوا. حياك. يا حيا، يا حيا، يا حيا. يا حيا، يا قوة. يلا يا دكتور. أيوه. أو ذا عندك، أنا خلاص معي مشوار أكمل، أسير أكمله وارجع وقدو جاهز يا منعة. أكيد، أكيد. يلا. لا قلق. إن شاء الله الأمور طيبة، توكل على الله. أنا ذلك يا دكتور. أنا على السير، لك الذي جاي يصلح موتر. مالك؟ معي عمل أكمله وارجع، مالك مفجوع، خلاص. هو أنا مفجوع منك. يا حمودي. أيه. ممكن تجلس يا حبيبي؟ على طول. اجلس. على طول. مالك خايف؟ ماشي أنا خايف، بس إنه تصير تقول إنه جبن. جبن. جبن؟ يعني جاوع يعني؟ لا، لا، مش جاوع، مش جاوع. يعني جبن، جبن وحلاوة. جبن وحلاوة. جبن وحلاوة، اصطبحت جبن وحلاوة. اصطبحت امس العشي لانه قلبت علي معدتي. ما الذي قلب عليك؟ بيقلبوا على كم من راس، ما لك صلي على النبي، اجلس. تفضل، خذ راحتك، خذ راحتك. اجلس. محمد، لا تفتجعش، الدكتور سمير ما بش احلى منه. ايوه، ما بش احلى منه. أيوة. يعني ان شاء الله انت الفيني، الفي اي حاجة فيني. ما تقلقش يا دكتور، ما اوصيكم. لا لا، اكيد، لا لا قلق ابدا، ان شاء الله الامور طيبة. حياك. يحيى، يحيى. يا حياك الله محمد. يحيى. أيوة. يا سلام، طبعا امورك طيبة ان شاء الله. ان شاء الله. عموما لا قلق، لا تقلق. لا قلق، لا لا. انت الان اجلس. انا جالس من اول جالس. أيوة، خذ راحتك، اشتيك خذ راحتك على اساس انت لا تقلقش، كل شيء تمام. الحمد لله قد اخذوها راحتي. لا، شوف يا حبيبي، حاول انك تهدأ، اجلس، ان شاء الله كل شيء تمام. ان شاء الله. تفضل. حياك الله حبيبي. طبعا. تفضل. ايش تشتي؟ ايش نجيب لك؟ ايش تشتي؟ ايش تشتي؟ اطلب. اشتي اروح، اشتي اروح. ها؟ اروح. تروح؟ انا قصدي يعني نقطب علشان نروح. اكيد اكيد اكيد، احنا نقطب علشان تروح. ايوه، الله يرضى عليك. طبعا. اشتي اسالك سؤال. تفضل. السؤال، ليش، اشتي اعرف انا، ليش تشتي تروح؟ ها؟ او ليش تشتي تتحول؟ ليش اشتي اتغير قصدك؟ ايوه. حمار. ها؟ حمار انا، يعني قصدك فرغه فرغه. كيف ليش اشتي اتغير؟ قلدك الله يعني ما كلمك سامر بالموضوع ليش انا اشتي اتغير؟ اشتي ان اتغير الى شخص الناس تحترمه وتقدره وتحبه. هذا المقصود بس. حلو حلو، اكيد. طبعا طلبك موجود. ممكن تنزله لو سمحت؟ الان شوف هذا الباب. ايوه. خلف هذا الباب. فجعتني والله، بين اقول انك قاعد تقول لي خلف الذين كفروا. لا يا سيدي عليك يا حبيبي. ها. شوف، خلف هذا الباب. ايوه. مكان التحول. طبعا هذا مكان التحول مربوط باللابتوب عبر الواي فاي. ما شاء الله. ممكن احولك الى اي تكنولوجيا عالية يعني. جدا. حلو. ممكن احولك الى شخصية، الشخصية هذه الذي تحبها او الذي تشتيها. اي شخصية؟ اي شخصية؟ اكيد اي شخصية. حلو. بس في شرط واحد. ايش؟ بفعل لك اختبار، اذا نجحت في الاختبار هذا بتبقي حياتك كلها في الشخصية هذا، وان فشلت مع الاسف بترجع. لا لا لا، ان شاء الله ما افشل ان شاء الله. ايوه، بترجع لشخصية الاصلية التي هي الفشل. لا لا، ان شاء الله ما ارجع. طيب. خلاص، حولني لشخصية واحد معه فلوس. واحد مع فلوس. ايوه، فلوس. طيب. فلوس. يعني انت قصدك اذا حولتك الى واحد عنده فلوس الناس بتحترمك وتقدرك؟ اكيد. كيف يعني؟ اكيد. تخيل وانا اقول معي 1000، 1000 ونص الحارة بتحترمني. خلي لو ما تحولني الى انسان ملياردير، نص العالم معي يخضعوا. على فكرة والله اقنعتني. حلو. انا انسان مقنع وشخصيتي قوية. اذا على بركة الله، توكل. اتوكل على الغرفة؟ اكيد. هي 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 هي. تفضل. انا يغيروا. ايوه، تفضل. البدلة والله اني عاد تعبنا يا ولد. قول والله. والله. المعذرة يا شباب، ها؟ عاد يشتي شوية. الصورة تطلع من هانك. والله شكله طلع من هانك. شوفوا، اهلا وسهلا، تعال. طبعا لا صدقوش. اقطب يا محمد قبل ما اخزق اللابتوب. عادي براحتك، خلي زميلي. وين الشورت؟ سمعت كلمة شورت. يا سلام. والله يتأخر، يتأخر. لا لا، ما يتأخر. لا لا. يا سلام عليك. يا سلام. أوه. أين المغرب؟ أين الموجة ثاني؟ حبيبي ما فيش فلوس، ما فيش فلوس يا عيوني، ما فيش فلوس، ما فيش فلوس يا حبيبي، ما فيش فلوس. لا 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 لا. يا الله. نسيت مدي لك. يا مساعد. أهلا يا عم الكل، يا مرحبا، يا سلام. فين السيجريت؟ سيجريت. ايه. صح، سيجريت، سيجريت. سريع. سيجريت. تفضل يا مدير، تفضل، أنا آسف تأخرت عليك. يا حبيبي. أيوه معك، معك يا مدير. اتصل لي بالمدير الحسابات حقي. على طول، على طول يا مدير، أنت تأمر أمر. ما أدري منين جبتك؟ من البلاد يا مدير. من البلاد؟ أيوه، تفضل يا حبيبي. ايش اكله ولا لا اكله؟ تفضل يا مدير. مش من هناك يا مدير. مش والف، مش والف الصيف. يا مدير تفضل تكلم مع للصيام ولا للصيام ولا ايش؟ يا مدير لا تضحكني. الو، ايوه، من هذا؟ مدير الحسابات؟ ايوه، اشتيكم ولا فقير يبقى في اليمن، اقتلوهم كلهم. لا لا لا. يعني ادوا لهم زلط كلهم. أيوه أيوه. كلهم ادوا لهم فلوس. ابدأ من حارتي، من حارتي، شوف اي نواقص لهم وديت لهم. مدير. ايوه، كلهم. افعلوا حملة، حملة محمد خير، حملة، يلا سريع، ولا اشتي فقير يبقى، كلهم تدوا لهم وتكفوهم. تمام، باي باي. تفضل يا مدير، ولع ولع يا مدير. طبعا يا مدير الحركة اللي فعلتها دي مش صح يا مدير. انت داري يا مدير، انت لو تصرفت هكذا انت بتضيع الفلوس كلها. هذه مسدودة، مسدودة. لا، هذه تشتي نقص. مسدودة هذه، مسدودة، ما يصلحش. يا مدير، الذي بتتصرف انت غلط، هكذا انت بتضيع فلوسك كلها. يعني انت غبي وفقير وما تفهمش لا في الفلوس ولا بالبزنس، هذا مش عملك. انا اسف يا استاذ. مش عملك هذا. استاذ محمد، نتعلم منكم. لحظة، أنا كتبت لك هنا في ورقة، تصير تجيب الطلبات هذو كلها، كلها تجيب سريع. بس يا مدير. ها. الطلبات هؤلاء كلهن. هذا مكتب ولا بتبيع سكريم؟ مش أنا داري يا ابن الذين. هو تمويه، تمويه يا مدير. ها. طبعا بس بالله عليك الطلبات هؤلاء كلهن هؤلاء مبالغ فيهن، يعني بالله عليك، يعني 200 دولار شرابات، ليش؟ سع من رجلك؟ ايش دخلك من مقاس رجلي؟ مقاس رجلي عادي طبيعي جدا، يمتغطين، انت ما عليك. ها، طيب بالعافية. طيب طيب، الطلبات هذا اللي بتقولها يعني بس مبالغ فيها بأمانة يعني. مشو عليك. أنا خايف عليك على فلوسك. عاد باقي طلبات. اشتي شبشب ابو تواير. اها، شبشب ابو، ليش؟ علشان اتميز، علشان لو ما اتميز الناس تحترمني وتقدرني. يعني ما عاد تحترمك وتقدرك الا اذا تميزت بشيء. ايوه يعني ضروري اتميز بشيء علشان يحترموني ويقدروني. واشتي طايرة خاصة، تشتري لي طايرة خاصة. واشتي يخت. يختي؟ لا مش يختك. يخت، يخت اللي يمشوا فيه في البحر. طيب يا حبيبي شوف، بالنسبة للطايرة ممكن نمشيها. هي ما تمشيهاش، طيرها. طيب يا حبيبي ممكن الطايرة نطيرها. طيب بس اليخت من فين نجيبها لك بحر يا أستاذ محمد؟ سهل، مش مشكلة. الأغنياء ما يحنبوش. ما يحنبوش أبدا، ملياردير ما يحنب. طبيعي، ايش؟ اشتري وايت ماء وخليه يمشي قدام اليخت. وخليه يسكب ماء واحنا نتخيل انه بحر وخلاص. يعني هذا حل عندك؟ ايوه. هذا تبذير، ليش التبذير هذا كله؟ لا مش تبذير، انت سير نفذ الذي قلت لك وخلاص. يعني سريع، اشتي الطلبات الان. طيب على طول يا مدير، الان بتحرك على طول. سريع. عيوني. ها. فين الجوال؟ فين الجوال؟ ها هو ذا الجوال يا حبيبي. ليش تشيله معاك؟ انا اسف، انا اسف يا مدير. يلا. انا اسف، انا اسف. الو، معك الملياردير محمد باشا من العدين. ها؟ ايوه نتغدينا في تشلي، لا في تشلك، لا تشلي لي يشتي لك، لا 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 لا، في موزمبيق. ايوه يعني بلاد وسط كذا، لا بعيدة لا علي ولا عليك. تمام. يا باشا محمد، باشا محمد. ايش في؟ ايش في؟ يا باشا مصيبة، والله مصيبة. ايش في؟ سلامات. تخيل يا باشا محمد، وصلت اطلب الطلبات التي طلبتها مني وقلت لي اوفرها لك. ايوه. فوصلت احاسب، طلع لي هذا قال لا يوجد لديك رصيد، صفر. صفر؟ ايوه. لا، في شيء غلط يعني. لا لا، ما فيش غلط، الغلط مستحيل، مستحيل هكذا صفر فجأة، في شيء غلط. الغلط انت. انا مش غلط، أنا ليش غلط؟ يعني مليار، اين المليار حقي؟ اينه؟ صح، فين المليار حقك؟ مش قالوا انك يعني طلبت مزهرية اثرية من النت بمبلغ 500 مليون؟ ايوه. خلاص. وين المزهرية؟ مع الأسف غرقت في البحر. يا مزهرية قلبي. طبعا مع تلاطم الأمواج. تلاطم الأمواج والموت واحد. لا، غرقت السفينة. غرقت السفينة. أيوة، وراحت. ابن الذين صدم، وأنا قلت للدلا دلا. المهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا يخلف عليك إن شاء الله. ربنا يخلف علي وعليك. سهل، ما تهمش، باقي معي 500 مليون. صح، بس للأسف ال500 المليون المتبقية تصدقوا بها على الفقراء والمساكين وعلى الناس المحتاجين في حارتك. كلها؟ المشكلة إنه نصهم ما استلموش. ربنا يخلف عليك ويكتب أجرك إن شاء الله. ومبروك على الحراف. في غلط، والله في غلط. ما الغلط أنت، لأنه أصلا أنت يا حبيبي ما عندكش تعليم، ما عندكش خبرة، ما عندكش كفاءة. يعني بالله عليك كيف تشتي، ما فعلش حتى دراسة للمشروع. صح. ما استشرش ناس. صح. يعني أنت فاشل. صح صح، معك حق، والله معك حق، أنا أستاهل الذي نبغى نبغى لها المليار. خبل. خلاص يا حبيبي. ايش؟ خلاص حولني حاجة ثانية، الله يرضى. أنا دحين الرجال راكن عادو إن في تعلمت، أنا تعلمت الحين. حولني وأنا أوعدك إن أنا ما أفشلش. ايش احولك؟ حولني واحد معه فلوس ولا ما عاد يصلح. خلاص، احنا يا حبيبي عندنا نحولك مرة واحدة فقط. خلاص حولني واحد ثاني، واحد ثاني مش فلوس على مدى الخسارة. نقول مثلا مثل ايش؟ مثلا واحد عنده نفوذ وسلطة في البلاد. طيب، هل عندك خبرة؟ مثلا مدير عام. طيب، هل عندك خبرة في إدارة بوبوب، معك مدير إدارة مجلس نفسي. يا سلام، حلو. ايوه. طيب، ايش تشتي نحولك؟ مدير عام. طيب، طبعا مدير عام يا محمد يشتي إنسان صاحب سلطة. ولا أقول لك، والله ما عاد اشتي مدير عام. يا أخي ارسل لي حاجة ثانية، أنا عاد أتعبك والله، عاد أتعبك وتعبني. طيب مثل ايش؟ ها؟ مثل ايش؟ انا المعذرة منك، انا ما احول الا مرة واحدة. ما تحول الا مرة واحدة؟ واحدة بس. خلاص حول لي باسمه، حولني حاجة ثانية، مشهور، إنسان مشهور والناس بتحبه وتحترمه. طيب، نقول إنسان مشهور. أيه. هل عندك مواهب؟ بوب، معك متعدد المواهب، أنا أمثل، أغني، أرقص. حلو. باليه. حلو. نستوقفك عند أمثل. أيوه. طيب، بس أنا لا يمكن أحولك إلا بعد ما أختبرك. عادي. إذا نجحت في الاختبار بحولك، ما نجحت في الاختبار ترجع من حيث أتيت. اختبرني عادي. طيب، المشهد نمثل أنا وأنت مشهد على أساس أنا دكتور. أيوه. وأنت صاحب المريض، والمريض هذا إنسان، شخص عزيز عليك جدا. عزيز علي قوي. أيوه، هذا الشخص العزيز عليك دخل العناية. تخيل أن الشخص العزيز عليك هذا هو الأخ نادر. نادر المذحجي. نادر المذحجي. لا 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 لا. ليش؟ هو عزيز علي قوي الصدق. أيوه. بس يعني ما نشتيش ندخلها العناية الصدق، لأنه عزيز علينا. طيب. بصير واحد عزيز ثاني. طيب، تخيل إنه هذا الشخص العزيز عليك جدا زوجتك مثلا. أحسنت، أحسنت الاختيار. ليش؟ خليها في العناية، وعدني إني ما تخرج. اوعدني. أنت تشتي أداء، تشتي تمثيل، اوعدني إني ما تخرج. حلو، يعجبني إصرارك. هذا هو الأداء، هذا هو الإحساس، هذا هو التمثيل، هذا هو الحب، هذا هو الإخلاص. طيب، ايش أقول لك؟ التمثيل عبارة، إذا أردت أن تمثل فلا تمثل. وأنا ما بين أمثل، أنا بين أدي الصدق. يا سلام عليك، إذا يعجبني هذا الإحساس. دخلها العناية. طيب لحظة، صلينا على النبي. في العناية الكريمة. طيب صلينا على النبي. الآن أنت هنا منتظر إلى أن يخرج الدكتور من أين؟ من غرفة العمليات، أوكي؟ أوكي. أنا بخرج إلى عندك وأنت عاد تستوقفني وتكلمني. أوكي. أوكي؟ أوكي. يلا. مالك؟ ما اشتيش اطمن حر. ليش ما تشتي تطمن؟ ما اشتيش اطمن، انا اشتي تموت. ايش عرفك اني عتموت؟ ها صح. انت يا ابني مثل. خلاص لا تموت. اتخيل. اتخيل صح. وانت مسرع يعني قد الشيء مسرع فعلت العملية ومسرع خرجت. يا ابني هذا يعتبر اختبار، اختبار فقط. ها يعني. ايوه. كأنه حدث هذا الشيء. يلا تمام. يلا. ادوا لنا ماء دافي، الله يدفي اجسامكم. ادوا لهم دافي. ماء دافي، انا اللي بنفعل العملية انا. طبعا صاحب المريض ادوا له ماء دافي، لا شباب ماء دافي، طبعا يقولوا لك ما فيش. يلا يلا ما تخرج، يلا. يلا. يلا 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 بدي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف انت يا دكتور؟ الحمد لله، حياك. اهم شيء انت بخير. نعم. يكفيني. ايوه. والله. سأل على زوجتك، زوجتك في العناية. يا أخي سهل، حتى لا ماتت وما يصير إلا الجيد. طيب يا ابني ايش دراك ان قد ماتت؟ ما ايش دراك؟ شوف يا ابني. احساس، احساس. التمثيل، اشتي افهمك، انت قلت انك عندك موهبة. ايوه. التمثيل عبارة عن فعل وردة فعل. فين الفعل؟ خلاص ادي لي انت الفعل. خلاص انا بدخل الان واكلمك انا رأسا. يلا. يلا. ادوا اخي ماء لو سمحتوا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت زوج أيوه. شوف يا أخي. ها. اشرب الماء. ما اشتيكش تنصدم. طبعا يا أخ، الحمد لله نجحت العملية. الحمد لله، الحمد لله، لك الحمد يا رب، نجحت العملية. بس سارت علينا المريضة للأسف. الحمد لله مرارا وتكرارا يا رب. سارت علينا. لك الحمد، تسير ملح، أهم شيء أنت بخير. سهل، مالك حرام لتي الحارة كلهم لا عندك يعالجوا نسوانهم. يا محمد، يا حبيبي، أنا أشتي ردة فعل. أين التأثير؟ أين البكاء؟ أشتيك تبكي، تبكي. زوجتك ماتت. يا أخي حق الله، عتخليها محلقة. حق الله، ماتت نتزوج غيرها. يا أخي صلي على النبي، أنا بنقول لك أنت تقول صلوات الله على بعض. أشتي أحولك. أيوة حولني حاجة ثانية، مثل مثل. شوف يا ابني، طبعا أنت فاشل في التمثيل لأنه مش من جاء مثل. في أسس، في قواعد، ضروري ما تدرس تتعلم. صح. تأخذ دورة تمثيل، تأخذ دبلوم تمثيل. تعليم، تعليم، صح. أيوة، تتعلم كل شيء. شوف، التعليم هذا مربوط في كل شيء. التعليم أساس كل أساس. صح. ما هوش من جاي فنان ولا ممثل أطلع أمثل. ما هوش من جاي شيء وقع مدي أبدا. صح. خلاص يا حبيبي، توكل. أنت تعتبر مثال للفشل. تفضل حبيبي. أغني بس زد اترك لي فرصة بحق الفشل الذي بيننا. بحق الفشل الذي بيننا، خليني بس الفرصة هذا أغني. طيب، لو قلت غني. لا، أخاف يكون الغنى مثل التمثيل يعني. لا، لا، هذا أوعدك إنه غناي إن شاء الله يكون تمام، إن شاء الله. يعني متأكد؟ أيوه. هذا قرارك؟ إن شاء الله. سمعنا. أسمعك، إيش أسمعك؟ غنى، قلت بتغني. أيوه. تفضل. إيش أغني؟ غني لي أنا. صح، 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 صح. مالك؟ ما هو يا مغاب. أيوة. غني. أغني. صح، صوتك حلو، بس يعني في شيء غنى، غنى. الله هذاك جهدي. شوف يا محمد، أنا ما أكذبش عليك، صح إن صوتك حلو، بس هل أنت فاهم يعني إيش الغناء؟ ما هوش من جاء غنى. أيوة. في تعليم، في دراسة، أنا داري إنه في مقامات وفي طبقات وفي سلم موسيقي وفي دراسة لهذه المواهب وفي دراسة لكل تخصص. أنا داري بهذا الأشياء كلها، لكن ما قدرش أقرأ. ليش؟ ليش مش فاضي. مش فاضي ايش؟ مش فاضي إن أنا أدرس. يا ابني شوف، هذا اللي بتفعله أنت غلط. فالتعليم مهم يا محمد، لا تيأسش. بصراحة أتكلم معك أنا، أنت اشتغل، كافح، أهم شيء إنك لا تيأس ولا تستسلم للفشل. صح. أنت دائما يهمك كيف يكون نظرك، مدري نظر الناس لعندك، يهمك أنت الناس، ما بتهمش نفسك. تحب ترضي الناس وأنت مش راضي على نفسك. اي والله ما هذا انك صدقت. صح ولا لا؟ وانا اوعدك يا دكتور ان انا اتغير الى الافضل، اتغير الى الافضل واكون انسان ناجح. حلو. وما اتركش اي مجال للفشل، اولا علشان نفسي، وثانيا علشان اهلي ووطني. أنا أحييك. تصفيقة، تصفيقة، تحية للأخ محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غير للجيل الرابح. سبافون، أصالة وتواصل.